عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. هذا الفيديو موجه إلى تلاميذ سنة أولى ثانوي. سنقوم بحل تطبيق رقم 28 صفحة 20. أحسب لدينا يساوي ناقص 2 الكل قوة 5 في ناقص 6 الكل قوة ناقص 3 في ناقص 3 الكل أس 8 على 5 أس 2 في ناقص 12 الكل قوة ناقص 3. المطلوب حساب إذا نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. يساوي ناقص 2 الكل قوة 5. إذا نقوم بعملية، سنقوم بالتذكير. لدينا ناقص الكل أس n يساوي أس n إذا كان n عدد زوجي. إذا كان هذا الأس عدد زوجي، إذا ناقص الكل أس n يساوي أس n. نأخذ مثال: ناقص 3 الكل قوة 8 ناقص 3 الكل أس 8 هي 3 أس 8. هذه ناقص 3 مكررة 8 مرات. ناقص 3 في ناقص 3 في ناقص عدد العوامل السالبة عدد زوجي. إذا إشارة الناتج كيف تكون؟ موجبة. إشارة الناتج موجبة. إذا ناقص 3 الكل أس 8 يساوي 3 أس 8. و ناقص الكل أس n يساوي ناقص أس n إذا كان n عدد فردي. معناته إذا كان الأس عدد فردي، إذا تصبح ناقص أس n. مثل ناقص 2 الكل قوة 5. ناقص 2 الكل أس 5 يساوي ناقص 2 أس 5. ناقص 6 الكل أس 3 ناقص 6 الكل أس 3 يساوي ناقص 6 أس 3. إذا سنطبق. يساوي ناقص 2 أس 5. إذا تصبح ناقص 2 أس 5 في ناقص 6 أس 3 في هنا الأس عدد زوجي. إذا تصبح 3 أس 8. هنا ناقص في والناقص. هذه الناقص توضع في بداية العبارة على 15 أس 2 في ناقص 12 أس 3 لأن الأس عدد فردي. إذا 12 قوة 3. من الأحسن هذه الناقص توضع في بداية العبارة. كوجتنا عندنا زائد نضع الأقواس في ناقص دونك في بداية. الآن ناقص والناقص تعطينا زائد. إذا يساوي زائد 2 أس 5 في الآن هذه الناقص مع الناقص تعطينا زائد. يتبقى 2 أس 5 في 6 أس 3 في 3 أس 8. الآن 6 هي ماذا؟ هي 2 في 3. 2 في 3 الكل أس 3 في 3 أس 8 على 15 هي 3 في 5 الكل أس 2 في 12 هي ماذا؟ إذا 12 نقوم بالتحليل إلى جداء عوامل أولية. قسمة 2 6 قسمة 2 3 3 على 3 1. إذا هي
2 أس 2 في 3 معناته 4 عفوا 2 أو 4 في 3 و4 هي 2 أس 2 2 أس 2 في 3 الكل أس 3 والناقص هذه نضعها في البداية. إذا هاي ناقص يوضع في بداية العبارة. إذا تصبح يساوي 2 أس 5 في 2 أس 3 في 3 أس 3 في 3 أس 8. هنا نقوم بتوزيع الأسس لأن حسب القانون قواعد الحساب لقوة عدد نسبي في ب الكل أس ان هي أس ان في ب أس ان. نوزع الأسس. إذا تصبح 2 أس 3 في 3 أس 3 في 3 أس 8 على 3 أس 2 في 5 أس 2 في ولا ننسى الناقص. هنا أيضا توزع 2 أس 2 الكل أس 3 في 3 أس 3. إذا هنا مقداران متشابهان نقوم بجمع الأسس. مقداران متشابهان نقوم بجمع الأسس حسب قواعد الحساب. أس ان في أس ان يساوي أس ان زائد ام. إذا نقوم بجمع الأسس. إذا فتصبح يساوي 2 أس 5 زائد 3 8 في 3 أس 8 زائد 3 11 على ناقص. هنا أيضا 3 أس 2 في 3 أس 3 نجمع الأسس تصبح 3 أس 5 في هنا 2 أس 2 الكل أس 3 نقوم بضرب الأسس تصبح 2 أس 6. لماذا؟ لدينا حسب قواعد الحساب أس ان الكل أس ان يساوي أس ان في ام. إذا 2 أس 2 الكل أس 3 هي 2 أس 2 في 3 وتصبح 2 أس 6. إذا في 3 أس 3 نبسط 2 أس 8 في 3 أس 11 على 2 أس 6 في 3 أس 3 في عفوا هذه 5 أس 2 عفوا في 3 أس 5 في 5 أس 2 2 أس 6 8 8 8 2 أس 8 في 3 أس 4 على إذا 2 أس 8 في 3 أس 11 على 2 أس 6 في 3 أس 5 في 5 أس 2 3 أس 5 3 أس 2 في 3 أس 3 مقدار متشابه 2 زائد 3 5 2 في 3 6 و5 أس 2. إذا 2 قوة 8 في 3 أس 11 2 قوة 6 3 قوة 5 في 5 أس 2. الآن 2 أس 8 على 2 أس 6 نقوم بطرح الأسس. 3 قوة 11 على 3 قوة 5 نقوم أيضا بطرح الأسس حسب قواعد الحساب. على أس ان على أس ام تساوي أس ان ناقص ام. احنا لدينا 2 أس 8 على 2 أس 6 تصبح 2 قوة 8 ناقص 6 وتساوي 2 قوة 2. إذا تصبح تساوي 2 أس 8 ناقص 6
في هنا أيضا نطرح الأسس. 3 قوة 11 ناقص 5 على 5 أس 2 وتساوي 2 أس 2 في 3 أس 6 على 5 أس 2. لا ننسى ناقص. نحسب إذن تساوي هنا ناقص 25 والناتج 2916. 2916. إذن يساوي 2916 على ناقص 25. إذن يساوي ناقص 2916 على 25 يساوي. والسلام عليكم. هذا فيما يخص التمرين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في تمرين آخر ودروس أخرى. تمنيتي لكم بالنجاح والتوفيق والمثابرة اليومية والمواظبة هي سر النجاح أعزائي. تمنيتي لكم بالنجاح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.